السلام عليكم. أغلب البشر يؤمن بحدوث المعجزات والتي يهديها الله لنا عبر ملائكته ورسله، بينما لا يعترف بها آخرون ويشككون في إمكانية حدوثها. ولكن مما لا شك فيه أن وجود القوى العليا هو أمر حقيقي وملموس في العالم أجمع. إليكم 5 معجزات حدثت بالفعل والتقطتها عدسات الكاميرا. 5. حادث طفل في 5 من عمره وجدته. تعرض طفل صغير في 5 من عمره وجدته لحادث مروع من قبل سائق متهور حين ارتطمت سيارته بسيارة أخرى كانت متوقفة بجوار الرصيف، وقد كان الطفل وجدته يسيران خلف هذه السيارة الواقفة، فدخل هذا السائق بسيارته في الاتجاه المعاكس ليقع هذا الحادث الأليم. حين ارتطمت السيارتان اندفعت السيارة الواقفة للخلف، فارتطمت هي الأخرى بالطفل والجدة اللذين نجوا منها بمعجزة، وقد كانت جروحهما قليلة جدا مقارنة بهذا الحادث المروع. وقد أكد الجميع بعد مشاهدة مقطع الفيديو الذي التقطته إحدى الكاميرات المثبتة على أحد المباني بالمنطقة أن نجاتهما من هذا الحادث المروع يعد معجزة حقيقية. 4. رجل يسير فوق الماء في الهند. في هذا المقطع سنرى رجلا يظهر بوضوح يسير فوق سطح الماء بأحد الأنهار بالهند، وقد وردت ظاهرة السير فوق الماء هذه منذ قبيل الأزل، واعتبرت من إحدى المعجزات الكبرى التي حدثت في تاريخ الإنسانية، فقد ذكرت أكثر من مرة في الكتاب المقدس، واقتصرت هذه المعجزة على المسيح. وبالمثل هنا نشاهد هذا الرجل يسير فوق سطح الماء من دون أي معاناة، وتقريبا في وسط اليوم أي في وضح النهار. على الرغم من أن البعض سيفسر ذلك بأنه خداع بصري، فإننا نؤكد أن الرجل يسير بالفعل. وعلى الرغم من أنه لم يره حشد كبير من الناس، فإن هناك مجموعة من المارة على الشاطئ شاهدوا بالصدفة وقاموا بتصويره كما تشاهدون. 3. بالون يتجه تلقائيا إلى أم حزينة لطفل متوفى. يعرض هذا المقطع لقطة خارقة من الصعب حتى أن نتخيلها، حيث تظهر هذه الأم الحزينة وقد اقتربت منها هذه البالونة البيضاء وأمسكت بها كنوع من المواساة لقلبها المنفطر على وفاة ابنها الصغير ذي 7 أعوام، والذي تعرض لحادث أودى بحياته في سبتمبر عام 2015. وقد تم تصوير لقطتين لهذه الواقعة. الأولى نرى به نعش الطفل مغطى بالورود والبلالين، بينما نرى في المقطع الثاني أن إحدى البلالين اتجهت من تلقاء نفسها نحو الأم من دون تدخل أي شخص متواجد بالغرفة. ليس هذا فحسب، بل اقتربت البالونة إلى الأم حتى أن لامست جسدها وظلت هكذا لفترة، وكان رد فعل الأم أنها حضنت البالون وشعرت بالهدوء والسكينة. وكان تفسير العائلة أن روح الطفل تجسدت في شكل بالونة وجاءت لتلقي التحية الأخيرة على الأم والعائلة بالكامل وتودعهم قبل أن تذهب إلى مثواها الأخير. 2. ملاك التقطته الكاميرات. تعرضت الولايات المتحدة الأمريكية لحادث إرهابي والذي يعد الأعنف في التاريخ، حيث قامت طائرتان باختراق مبنى التجارة العالمي في 11 من سبتمبر لعام 2001، وقد اهتزت أرجاء العالم بالكامل إثر هذا الحدث. وعلى الصعيد الآخر تم التقاط أكثر من واقعة خارقة حول هذا الحادث الذي أثار جدل العالم كله، حيث تم التقاط مجموعة من الصور للنصب التذكاري بمركز التجارة العالمي، والذي بدأ به صورة لملاك أطلق عليه اسم ملاك 11 من سبتمبر بينما كان طائرا فوق أحد التماثيل. هذه الصورة الغريبة فسرها كثير من العلماء على أنها شيء ملائكي يشبه الوجه، والذي يطلق عليه الباريدوليا، وهو مصطلح يطلق على الوجوه والنماذج الغريبة المجهولة، حيث إنه لا يوجد تقنية فنية يعرفها الإنسان يمكنها أن تخرج وجها مثل هذا على تمثال بهذه الصورة الغريبة. 1. تشيلسي بانتون ترى ملاكا. تشيلسي بانتون فتاة صغيرة في 5 من عمرها أصيبت في وقت مبكر بعد ميلادها بتأخر في النمو، سواء من الناحية الجسمية والعقلية، وكذلك أيضا مشكلات صحية. وفي عام 2008 تعرضت تشيلسي لالتهاب رئوي حاد، وقد وصل لمرحلة قال عنها الأطباء إنها ميؤوس منها. وقد نصح الأطباء والديها بإجراء عملية جراحية خطيرة بالحجاب الحاجز.
وقد كانت الفتاة على شفا الموت بشهادة الأطباء. في تلك اللحظة سجلت كاميرات المستشفى دخول جسمين في هيئة ملائكية إلى غرفتها، بدا شكلهما كبريق من الضوء في صورة جسم بشري. بعدها بثت الروح لجسد الطفل من جديد، وأعيدت لها الحياة من جديد. وبعد مضي شهرين تقريبا تعافت الطفلة تماما وعادت إلى عائلتها وبيتها. وعلى الرغم من تلك المعجزة الإلهية، فإننا قد فقدنا تشيلسي في 28 من نوفمبر عام 2015 بسبب تداعيات مرضية. شكرا لكم على مشاهدة الفيديو، لا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة.